بسم الله الرحمن الرحيم وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دوني آلهة الرحمن قل لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربي واسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة لبعد ما يأتي من رسول الله كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون كل لمنا جميع الذين محضرون وآية لهم الأرض الميت زيناها وأخرجنا منها بن يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من عيون ليأكلوا من ثمن ما عملت أيديهم فراشهم سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ما لا يعلمون وآية لهم الليل وسلكم النهار فإذا مظلم والشمس تجمد لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل تعتق الأرجون القديم للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسمعون وآية لهم أنا حملنا ذرية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما ركبوا من شأن نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا بين أيديكم وما خلفهم لعلهم ترحمون وما تأتي من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها موردين وإذا قيل من في المارد والله قال الذين كفروا للذين آمنوا لو شاء الله وسمعوا بالله في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن صادقين ما ينظرون إلا سيئة واحدة تأخذهم يختمون فلا يستطيعون توصيل ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالصور فإذا هم إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا بعثنا بملكتنا هذا ما وعد الرحمن صدق المرسلون إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلمون شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل الفاكهون هم أزواج في ظلال الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد لهم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم تكلمنا أيديهم تشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لمسنا على أعين مسبق صراط فأنا يبصرون ولو نشاء مسخنا على مكان مصدمديا ولا يرجعون وما نعمر في الخلق فلا يعقل ما علمناه شر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويقل القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وذللناها لهم منها لكم منها يأكلون ولهم فيها منافع مشان بفلاش متاخذ من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم جند موت ولا يحزن قول منا نعلم ما يسرون ويعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه فإذا هو خصيم مبين وضربنا مثلا ونسي خلقه قال من يشرك في ربهم قل يوحي الذي ينشأ ولمر بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الأرض نارا فإذا أنتم توقنون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سورة الصافات المكية بسم الله الرحمن الرحيم الصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض ما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بذنب الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويكذبون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واثب إلا من خطفت الخطفة فاتبعه شهاب ثاقب والتقديم أهم أشد خلقا أما إن خلقنا إنا خلقنا من طين لازم بل عجب يذكرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين إذا متنا وكنا ترابا وإذا من أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم بعضهم داخلون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفضل الذي كنتم به تقدمون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم وكفوهم إنهم مسؤول ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم إلى بعض سألوا قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إنا لتاركوا آلهتنا إلى شاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم وفاكهة وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وإنهم كاسر الظرف كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين ليقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وأئذا من أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فراه في سواء الجحيم قالت الله إن كدت لتريدين ولولا نعمة ربك لكنت من المهتدين أفما نحن ميت إلا موتنا الأولى وما نحن معذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أئذا أذلك خير نزلا أم شجرة زقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم وتلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنه لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم علينا لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فلهم على آثارهم يورون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظروا كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخر سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخر وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومي ماذا تعبدون أئفكا إلها آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنكثون فراغ عليهم ضربا باليمين فاقبلوا إليه يزفون قال تعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيان فألقوا في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله الجبين وناديناه إن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين ففديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخر سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمن وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق من ذريته موسى وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون نجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهم الكتاب المستبين وهديناهم الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياسا لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون تدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوا فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليهم في الآخرين سلام على إلياس إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا من المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين نقول ألا تمرون عليهم مصبحين وبالليل فلا تأكلوا إن يونس لمن المرسلين
إذ أبق إلى الأفق المشحون فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا إنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعث ونبذناه بالعراء وسقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيد وآمنوا فتمتعناهم إلى حين فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إن من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم ما تعبدون ما أنتم عليه بفتانين إلا من وصال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا فيه به فسوف يعلمون لقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحة فساء انتباه المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن الذكر وللذين كفروا في عدة وشقاق كم أهلكنا من قبل من قرن فنادوا ولا حين مناس وعجبوا أن جاء منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إله واحد إن هذا لشيء عجاب وأن ترك البل منه أن امشوا فاصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرين هذا إلا الاختلاق أو أنزل على ذكر من بيننا بل هم في شك من ذكرى بل لما يذوقوا عذاب أم إنهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا بالأسباب جند ما هنالك مهزوم من العذاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود قوم لوط واصحاب الايكه اولئك الاحزاب ان كل الا كذب الرسل فحق عقاب وما ينذر هؤلاء الا سيئه واحدا ما لا من ثواب وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يكون واذكر عبدنا داود انه اواب انا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والاشراق والطير مشهور كل له اواب وشدنا ملكه واتيناه حكمه وفصل الخطاب وهل اتاك نبأ الحزم اذا زوروا الاغراب اذ دخلوا على داود فوذي منهم وقالوا لا تخف حتمان بغيا بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشرك واهدنا الى سواء الصراط ان هذا اخ له دث فرعون ناجة ولي ناجة واحدا فقال اكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال ناجتك الى نعاجه وان كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض الا الذين امروا بالصالحات وقليل ما هم وظن داود ان ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا واناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلنا خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا وفويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا صالحا فالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليهم مبارك ليدبروا آيات يذكروا أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد انه اواب اذ ولد عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال اني احببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارى بالحجاب ردوها علي فتفق مسعا بالسوق والاعناق ولقد فتنا سليمان والقينا على كرسي جسدا ثم اناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا يبغي لاحد من بعدي انك انت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بامر رخاء حيث اثاب والشياطين كل مناس وغفاد وآخر المقرنين بالأسفال هذا عطاؤنا فمن وأمطر بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله مثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضيفا واضرب به ولا تحنث إلى إنا وجدناه صابرا نعم العبد وإنه أواب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا خلقناهم بخالد ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل كل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متقين فيها يدعون فيها بفاكهة كثير وشراب وإنهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها وبئس المهاد هذا فليذوقوا وحميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا منكم إله صال النار قالوا بل أنتم لا مرحبا منكم أنتم قدمتموه لنا وبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزد وهذا من ضيفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار اتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق التخاصم أهل النار قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض ما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه موردون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى يقتسمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعين إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من دين قال فاخرج فإنك رجيم فإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال ربي فانظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم قالوا بإذن له بأنهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك ومن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم بما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق يكبر الليل على النهار ويكبر النهار الذي سخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى الله هو العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق من بعد ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو أنى تصرفون إن تكفروا بهم فإن الله غني عنكم لا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم وينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا حولناه نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يذكروا الألباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم الذين آسنوا في هذه الدنيا حسنة والأرض الله واسع إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له الدين قل له ديني فاعبدوا وما شئتم من دوني قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهلهم يوم القيامة ألا ذلك والخسران المبين لهم من فوقهم ظلل من نار ومن تحتهم ظلل ذلك يخفف الله به عباده يا عبادي فاتقوا الذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله له البشرى فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله أولئك هم أولو الألباب
أفمن حق عليه كلمة العذاب فأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبينة مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك ذكرى للألباب فمن شرع الله صدره للإسلام وهو على نور من ربه وغير للقاسية قلوب من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانيا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله ما له من آدم ومن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة قيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبل فآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يذكرون القرآن عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا في شركاء متشاكسون ورجلا سلما للرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون